الرحيم. اولا مرحبا بالاخوه الصحفيين اللي استدعينا واستجبوا للدعوه لهذه الندوه، لانه اولا كتزامن مع الحمله الانتخابيه اللي كاينه في المنطقه، اللي كاينه في المغرب بصفه عامه للاقتراع ديال 7 اكتوبر. وكنشكروا الاخوان الصحفيين على الحضور ديالهم، والسبب الحقيقي ديال الاستدعاء ديالهم باش نتكلموا معهم على المشاكل اللي كتخبط فيها المنطقه ديالنا، كيفاش كنشوفوا الحلول من خلال، لانه هذه الاقتراعات هي اقتراع محلي اللي كيوصلك عن طريق الحزب إلى برمجة ودفاع عن برنامج الحزب من خلال المشاكل اليومية التي تعرفها المنطقة أو مناطق، وكل منطقة مشاكلها تختلف عن الأخرى. وهذا هو الشيء اللي دفعنا أننا نعملوا هذه الندوة، باش نتكلموا أولا على المنجزات، ولو احنا داخل البرلمان دائما كنتكلموا من خلال البرلمان على المناطق ديالنا وعلى الحاله اللي تعيشوا فيها والمشاكل اللي تنتخبطوا فيها اليوميه اللي في اطار تدبير الشان اليومي ديال المواطن. فالف مرحبا. البرنامج ديالنا اولا، البرنامج ديالنا من خلال المنطقه ديالنا ومن خلال هذا البرنامج اللي عندنا حنا كنبلوروه، لانه ما هو البرلماني؟ البرلماني كيجي من المنطقه ديالو وكيجي بوعود كيوعد الناس باش يدافع على واحد العدد ديال الامور اللي كيتخبطوا فيها يوميا. والمنطقه ديالنا حنا تختلف الى عندها 3 قطاعات كتختلف فيها. كاين قطاع الفلاحي العالم القروي، لأنها منطقه فيها الفلاحه. كاين الصناعه وما تخلفه الصناعه من مميزات وما من مخلفات سيئه من حيث التلوث وواحد العدد ديال الامور. ثم عندنا المشكل ديال السكن، وعندنا مدن الصفيح. ولهذا البرنامج ديالنا كينقسم الى عده اقسام. القسم الاول هو القطاع الفلاحي، عبد ربيه يمثل منطقه زناتة داخل الغرفه الفلاحيه. وفي داخل الغرفه الفلاحيه عبد ربيه النائب الاول لرئيس جهه الدار البيضاء 16 في القطاع الفلاحي. وهذا الشيء جعلنا اننا نحاولوا باش نهتموا بالقطاع الفلاحي وبالعالم القروي. العالم القروي كيعاني من واحد العدد ديال الاكراهات، خصوصا هذه السنه. ونبدا بالعالم القروي من بعد. كيعاني بواحد العدد ديال الاكراهات في المنطقه ديالنا وبصفه عامه في المغرب، خصوصا هذه السنه اللي عرفت سنه جافه. وحتى الابار الان راه المهرب في واحد العدد ديال المناطق وحتى المنطقه ديالنا. والفلاح حقيقه ضر، ولكن ما ننساوش وما نكروش. كيف كيمكننا ننتقدوا كيمكننا نعترفوا عاوتاني. ما نكروش ان وزاره الفلاحه وعلى راسها السيد وزير الفلاحه قاموا بواحد المجهود جبار، وكان واحد الدعم بامر من صاحب الجلاله، دعم للفلاح فيما يخص الكلاء ديال الحيوانات الماشيه، قطاع البقر، قطاع الغنم، الماعز الى اخره. وهذا الدعم لا زال مستمر الى غايه الساعه. وهذا جعل الفلاح انه ما غاديش يوصل لذاك المنتوج اللي كان كينتظر، ولكن كيف ما كان الحال يعني كانت هذا الدعم هذه السنه، وهذا الدعم جعلوا انه على الاقل ينتعش شيئا ما. كذلك انا كنتكلم دابا على الجهه، كذلك كان واحد العدد الفلاحه، وحنا من هذا المنبر كنناشد الفلاحه كذلك هذه السنه باش ينوضوا يعملوا التامين على الجفاف. الناس كلهم اللي كانوا مامنين على الجفاف في التعاضد ديال التامين للفلاحه كلهم تحصلوا على التعويض ديالهم، خداو التعويض ديالهم اللي جعلهم شيئا ما كذلك يكون واحد الدعم اللي عاونهم وساعدهم في هذه السنه
اللي كانت سنة خطيرة بالنسبة للفلاحة. لولا هذاك الدعم لا قدر الله كانت واحد الكارثة لا يحمد الله عقبها. احنا الآن بصدد تهيئ موسم فلاحي جديد، والغرفة الفلاحية قررت باش تعمل واحد الدورة ديالها في 18 أكتوبر. والنقطة الأولى في الجدول الأعمال هو الموسم الفلاحي، كذلك القطاعات صندوق تنمية التعاون باش نشوفوا مشكل التعاونيات والطريقة ديال تدبير التعاونيات، لأن قانون التعاونيات تغير ولا جديد ودخلت واحد العدد ديال الامتيازات فيه. وكذلك السلامة الصحية، مكتب السلامة الصحية اللي غادي يجي يعمل واحد العرض. وفي الموسم الفلاحي بطبيعة الحال غادي تحضر وزارة الفلاحة ويحضروا جميع القطاعات التابعة لها من أسمدة وبذور وهذا، باش نعرفوا الكميات اللي متوفرة والكميات اللي واجدة لاستقبال الموسم الفلاحي الجديد، اللي كنتمناو عند الله إن شاء الله يكون أحسن من السنة الفارطة، ويكون إن شاء الله سنة ممطرة وتدخل على المغاربة بالسعادة والسرور. فيما يخص المشاكل التي يعاني منها العالم القروي في منطقة عمالة المحمدية، أولا هو أنه هاد الناس كلهم عندهم واحد المشكل خطير جدا، هو أنه تصاميم التهيئة ديال الجماعات تجعلهم أنه ما عند ماشي ولو مالك ولو عنده حق الملك محروم منه، رغم أن العقار المحفظ عقار مقدس يحميه الدستور ويحميه جميع القوانين، وكاين قانون التحفيظ منبثق عن الدستور اللي كيحمي الملك وكيحمي العقار المحفظ. الناس عندهم عقارات محفظة ولكن مع كامل الأسف ما عندهم تصميم التهيئة كيمنعهم ولو في ملكهم ما يبنيوش ولو متر واحد، لأن إما منطقة محظورة إير أ ولا إير إس اللي في التنظيم في لا ريغلومونطاسيون ديال لاجونس اوربان تيتمنعوا من كليا من البناء. وتنتمناو بكل صدق وبكل إخلاص، وحنا هذا المشكل ناقشناه مع عدة وزارات وزراء اللي دازوا في وزارة التعمير، وكانت عندنا وعود، والآن تيتبلور هذا الشيء باش في العالم القروي أن لا يعقل أن المالك ما يمكنلوش يتقدم بتصميم قانوني ويتاخذ واحد المنزل ويبني واحد الدار ديالو بحالو بحال الناس ويسكن. بعد بطبيعة الحال كاين إكراهات، إما ما كتكونش التجهيزات والبنية التحتية متفقين، إما ما كيكونش الماء أو الضوء، ولكن الفلاح إلا جبر فين يتوسع هذه المسائل كلها عندها وسائل. حنا شفنا مناطق صناعية رخص لها بما يسمى بليفوس سيبتيك. حنا كنتمناو ان هاد الفلاحه تعطاهم الحق حتى هما يتقدموا بتصاميم طبقا للقوانين او يكون واحد التصميم نموذجي، وحنا كنحاولوا باش يخرج هذا الشيء للوجود عن طريق البرلمان، يكون تصميم نموذجي عند الفلاح ويجي ويكون في داخل الجماعات راه اشارته فيه واحد العدد ديال المنازل تختلف في المساحات، كل واحد على قد جهده، ويبني بصفة قانونية ويحترم شروط التعمير وقوانين التعمير وتصميم الخرسانة، ويدير حتى هو دويرة أو يدير اصطنان بطريقة اللي يمكن له يديرها داخل مساحات ولو صغيرة. اليوم الفلاح تيعاني من السكن، لأنه ما نساو شيء، الفلاح اللي تزاد في 56 أو في الستينات راه اليوم في عمره 60 عام، بمعنى ولادو راهم اليوم رجالة وراهم ساكنين معاه، ما غاديش نصيفطوهم يهاجروا تما للمدن ويبنيو برارك. بالعكس حنا خصنا نشجعوهم انهم يبقوا محتفظين بالارض، ونشجعوهم انهم يستثمروا داخل الارض وتكون المواصله، باش هذاك الاب لاعيه وكان يمكن له هذا ولادو ياخذوا الاستمراريه وتبقى المناطق مستمره هكذا. وهذه من الاشياء المهمه جدا. المشاكل التي تعاني منها كذلك عملتنا هما المشاكل ديال الاستثمار والمناطق الصناعيه. تنتمناو ان
المناطق الصناعية داخل الجماعات المحلية الترابية ديال عملية المحمدية، أنها يتعطاها واحد تسهيلات إدارية محضة، سواء عن طريق المكتب الوطني للكهرباء والماء أو عن طريق يعني الإدارات اللي هي تتدخل في هذه الرخص، نسهلوا على هاد الناس هاد المشاكل اللي تعانيوا منها، باش نسهلوا الاستثمار. لأنه الاستثمار ديال الأحياء الصناعية هي الساروت ديال نجاح المنطقة، والساروت ديال نجاح حتى الشباب ديال هذه المنطقة باش يشتغل. ولكن اللي كاين كذلك واللي كيخصو يعني يكون مهم جدا هو أننا هاد المستثمرين أننا ناخذ بيدهم ونشجعوهم. ولكن كيخص لما المستثمر يجي لواحد المنطقة ويلتزم ويقدم واحد الورقة تقنية ديال المصنع ديالو، تيقول أنا عندي غلاف مالي ديال قدة وعندي واحد العدد ديال العاملة اللي غنخلق، ما يمشيش يجيبها لنا من مناطق أخرى. خصوصا أنا لا أتكلم على اليد العاملة المتخصصة بما سموا لا مان دوفر سبيسياليزي، هذه أنا لا أتكلم عليها. ولكن لا مان دوفر حنا كنشوفوا مناطق عندنا داخل العمالة في عين حرودة مثلا، جاو مصانع كبيرة ووعدوا أنهم غيشغلوا الناس، منهم شركة التبغ كانت وعدت ب 600 منصب شغل لا شيء. جات شركة أخرى يابانية كدير هادشي ديال الكابلاج. حنا كنشوفوا الحافلات ديال العمال في العشية لما كيخرجوا من المصنع كلهم كيتوجهوا لعين السبع والاتجاه ديال الدار البيضاء. لماذا؟ لا أعرف لماذا. صاحب المصنع ومن يسير المصنع هو وحده يعرف لماذا. هذه الأشياء شركة إيكيا ولو شخص واحد اللي اشتغل فيها، رغم أنهم عندهم لا مان دوفر سامبل، المانيتونسيون يعني الهز حط، هذه لا تحتاج إلى دبلومات وكيل. ما فهمتش أنا علاش هذه المنطقة ديال عين حرودة دائما محرومة. وهاد الناس جاو وداروا استثمارات ووعدوا أنهم غيشغلوا الناس، ولكن سمح الله الناس اللي كيسيروا وخلاو هاد الناس يديروا هاد الشيء بدون ما يحترموا دفتر شروط التحملات اللي خصهم مفروض عليهم انه يجاو المناطق ديالنا. كاين مشكل اخر كيعانيو منه الجماعات، وانه عندنا مناطق صناعيه مع كامل الاسف اللي عندها تواجد ديال 25 سنه و20 سنه و15 سنه، وهاد الناس كيشتغلوا بطرق يعني شروط اوروبيه وشروط اللي كتناسب لي نورم اوروبيين. وحنا اليوم اللي عندنا هو انه كيشغلوا اليد العامله، ولكن عندنا معاهم مشكل هو انه ما عندهمش رخص، حنا ما معترفينش بهم كجماعات محليه، فبالتالي هما المراكز الاساسيه الاجتماعيه ديالهم كاينه في الدار البيضاء، والجماعات ديالنا لا كتستافد من الثروات ديالهم وما كتستافدش من لا باتون. هذا شيء هاد الناس خصنا نسويو لهم وضعيتهم القانونيه، لانه هو متواجد تيبيع ويشري دايره شيف دافير. نجلسوا نتفاوضوا مع هاد الناس. كاين مصانع مهمه على مستوى الجماعات بالسته، نتفاوضوا مع هاد الناس ونشوفوا شنو اللي خصهم يزيدوا وينقصوا ويصوبوا المصانع ديالهم وياخذوا الرخص. غادي نبداو ندخلوا. كاين الجماعه اللي غادا تدخل حتى 20 مليار في العام، كاين الجماعه اللي تدخل 5 المليار في لاباطون. هادشي ماشي ساهل، خفيف في اللسان ثقيل في الميزان. غادي يمكننا نجهزوا الطرق، نجهزوا الاناره العموميه، نجهزوا واحد العدد ديال الامور. كيمكننا نمشيو ناخذوا صندوق التجهيز الجماعي. ملي كيولي عندي مداخل، وزاره الداخليه عندها صندوق التجهيز الجماعي، من غدا يعطيك الفلوس وغادي تبدا ترد له. يعني كاين واحد العدد ديال الوسائل اللي يمكن الانسان هذا خصنا. علاش عباد الله عندنا شركات كبيره كتروج، كاين اللي كتروج حتى 30 40 50 مليون ديال الدرهم في الشهر.
علاش هاد الناس يبقى لا باتون ديالهم كيستافد منها مناطق اخرى، وحنا اللي واكلين العصا كجماعات، لا من حيث التجهيز، لا من حيث الاناره، لا من حيث الماء الصالح للشرب مع السكان. كذلك هذه المشاكل، هذا المشاكل اللي كاين واحد العدد ديال المشاكل داخل الاستفاده. الان واحد العدد ديال المواطنين وزعنا عليهم مثلا في بعض المناطق، منهم جماعه الشلالات، توزعوا عليهم واحد العدد ديال البقع، ولكن الان ولا واحد البطء في البناء، لانه الله يكون في العون. الناس كيفاش كيديروا هو انه كيكونوا جوج مستافدين وكيعيطوا على واحد الثالث اللي كيشرك معاهم وكيبني لهم. العرض صبح اكثر من الطلب، فزائد سنه جافه والاقتصاد على قد الحال، زائد الصيف، زائد شهر رمضان، زائد العيد، زائد الدخول المدرسي، كل هذه العوامل كتدخل في العمليه الاقتصاديه وفي التقشف شويه، يجعل انه نعرفوا واحد البطء شيئا ما في هذا الاستثمار، وفي هذوك الناس اللي كيساعدوا دوك المواطنين، كيستافدوا حتى هما بطبيعه الحال من الشقه، ولكن كيساعدوا هذوك الناس باش يبنيو. هذا الشيء كذلك كيخصو حلول، وكيخص التسويه العاجله لهاد الناس اللي باقيين ما استافدوش او في طور باش يستافدوا، واللي عندهم حق باش يستافدوا. وكيخص الاداره، وحنا كنتمناو، وانا اتكلم كذلك على الاخوان بما يسمى 2011 داخل منطقه الشلالات، وهاد الناس مجوجين بوليداتهم، كاين اللي كيشتغل، كاين هذا، وطلب غير السكن، راه ما طلبش شي حاجه كثير، هذا حق دستوري. الماء والضوء والسكن والتمدروس هذا حق دستوري. ولهذا حنا كنتمناو حقيقه، كاين مشاكل صحيح، كاين اكراهات حنا كنعرفوها، وكاين واحد العدد المشاكل. شركات العمران كدير جهدها، شركات الادماج كدير جهدها، الاداره دايره جهدها، ولكن حنا كنتمناو عاوتاني وكنتوصلوا لهم في بنيابه على هاد الاخوان اننا راه لابد نلقاو لهم شي حل. هذا راه ما طلبش شي حاجه، هذا مجوج خدام بغى قبر الدنيا كيقلب عليه، لانه بغى يطمئن على وليداته غدا الا مات ولا هذا يقول خليت وليداتي ساكنين. هذا راه شيء مهم جدا، وهذا انا كنعتبره مواطن صالح اللي كيفكر بهذا التفكير، ومنهم واحد العدد هكا. وانا كنقول لهم من هذا المنبر يصبروا ويبقاو صامدين، وراه ربي غادي يعاونهم، غير في النظام ماشي في الفوضى، ماشي في الاحتجاجات الخاويه. ما يتصنتوش لدوك الناس اللي كيكذبوا عليهم وبداو يعمروهم ويبداو يقول لهم ديروا هذه وديروا فوضى وديروا اضراب وديروا، راه داك الشيء ماشي. راه الحوار البناء هو اللي غادي يوصلنا لواحد النتيجه في هذا الشيء. حتى الاداره راه ما كرهاتش تسوي هذه الوضعيه بعصا موسى، ولكن الله يكون في العون. هذا الشيء راه ماشي سهل باش تجهز ارض وتوزعها وتفرقها وتعطيها اللي كيستحقها واللي ما كيستحقهاش الى اخره. هذه هي المشاكل التي يعاني منها المناطق اللي تدور بمدينه المحمديه. مدينه المحمديه تعاني بالدرجه الاولى من التلوث ديال شركه الاسامير، من التلوث ديال المنطقه الحراريه، من تلوث شركه الاسنيب الى اخره. حنا راه كلكم انتم اولاد المحمديه اعتقد، والناس اللي هنا كلهم كيعرفوا ذاك الفحم الحجري اللي ولا داخل الديور، رغم الشكايات، رغم الاجتماعات، رغم الاحتجاجات على شركه مكتب الوطني للكهرباء، لا حياه لمن تنادي، ولا زال هذاك الفحم الحجري. والناس راه ولات في عين حروده، وفي بعض المناطق المحمديه كلها بالرابوز، واللي بغى يشوف هذا الشيء يطلع على السطح ديال دارو ويبدا يشطب في الغبره ديال الحجر ديال الفخر اللي كيتصر مع كامل الاسف. مع العلم ان شركه الاسامير ومشاكلها حتى واحد ما تيتكلم عليها، حتى واحد ما كيتكلم عليها، وكا هي واقفه
ساكته راها داخله للتسويه او التصفيه القضائيه، حتى واحد ما عارف المصير ديالها شنو غادي يكون. حنا مدينه المحمديه من الستينات وهي واخده حقها في التلوث، جا قيل الله نعم عليها هاد الشركه طلبوا الله انه تمشي في حالها. كاين واحد الرصيد عقاري مهم جدا اللي كيناهز تقريبا 1100 ولا 1200 كتار، وكيمكن هذه المنطقه تولي جنه وتولي مساحه سياحيه، منطقه سياحيه بالدرجه الاولى، ويمكن لها تأوي في اطار السياسه ديال تشجيع السياحه في المغرب. كيمكن لها عندها لانه عندها 24 كيلومتر ديال البحر، راها ماشي سهله باش الانسان يستثمرها الى جاب الله. وهاد المصنع ديال التكرير كان احسن انه ينقسم الى قسمين. مصنع راه عندنا في سيدي قاسم واحد، ويمكن نديروا واحد في الجنوب في الصويره ولا في شي جهه اللي يمكن له يستقبل هذه المساله، باش اولا نقسموا الخطوره ديال الاشياء، ثانيا الحاجيات ديالنا تولي ما معرضاش للخطر بحال اللي معرضه ليه الان، وكذلك ان المنطقه ديالنا ما تبقاش متلوثه بهذا الشيء، لان اخذت حصتها وبالزياده فيما يخص التلوث منذ الستينات لما تصنع هذا المصنع، لانه كانت في ذاك الوقت اكراهات، وكانت يعني لو ترونسبور ديال ذاك البترول الماده خام، كانت التقنيات ما كتسمحش، لا تكنولوجي ما كتسمحش انك ديه في الانابيب وتبعد من البحر، بمعنى ان لان الميناء كيجيو له لي بترولي وخص داك الشحن ما يبعدش من المصنع، ولهذا كان اختاروا هذه المنطقه باش يعملوا فيها. اليوم التكنولوجيا تقدمت، وخير دليل ان البترول كيدخل في المحمديه وكيمشي 350 كيلومتر ولا ما عرفت شحال كاينه ما بين المحمديه وسيدي قاسم، كيمشي يعني التكنولوجي تقدمت بزاف، وكيمكن له يمشي حتى 1000 كيلومتر. كاين انبوب الغاز غادي من الجزائر وكيمر على المغرب وغادي لاوروبا، يعني لا تكنولوجي تري افونسي لواحد الدرجه انه اليوم ما بقاش مشكل. اذا نمشيو ونديروا جوج مصانع صغيره ونديروها في واحد المنطقه في وسط الغابه ولا في وسط شي حاجه، ونجيبوا الانبوب من اي ميناء يكون قريب بواحد 100 ولا 200 كيلومتر، هذا ما بقاش مشكل اليوم باش نخفوا على الساكنه ديال المحمديه، لانه المحمديه والدار البيضاء راهم تقريبا تلاقى، الرباط والدار البيضاء غيتلاقاو. يعني الا مشيتوا مع الطريق الساحلي من المحمديه حتى للصخيرات او بوزنيقه راكم كتشاهدوا العمارات باستمرار على ضفه البحر. وعاوتاني كذلك من الطريق الفوقانيه الطريق الوطنيه رقم 1 كلها ولات يعني كتبقى غادي غير في وسط المدن حتى لمدينه الرباط. ولهذا هذا التقدم المعماري وهذا النمو الديموغرافي كيحتم علينا ان هذا المصنع ولو ما كانتش عنده هذه المشكله الخطيره ديال هذا الافلاس اللي تعرض ليه، كان خصو انا الاوان انه يتهز من هذه المنطقه ويبعد منها، لان مدينه المحمديه تعاني من هذا المشكل. يعني واحد التكرفيصه كبيره، مع العلم ان المحمديه معروفه بمدينه الزهور، ولكن ما بقاو زهور. انتم كتشوفوا الحاله كي دايره. احنا كنطلبوا وكنتمناو ان الحزب ديالنا انه يفوز بواحد الاغلبيه مريحه باش يمكن له يدافع على جميع هاد المسائل اللي تكلمنا عليها محليا، ولكن اللي غنبلوروها داخل البرنامج ديالنا اللي هو كاين وفيه هادشي كل شيء. كذلك حنا كنتمناو داخل البرلمان اننا نشجعوا كذلك السياحه الجبليه، السياحه اللي هي داخل المغرب باش نتعشوا، لانه راه ملي كتخرج بما يسمى بالمغرب النافع، يعني من اسفي القنيطره او حتى لطنجه، يعني على الطريق الساحلي ما كتلقاش شي تنميه
حقيقية داخل الجبال. باش نخلقوا هذه التنمية خصنا نشجعوا المواد لي برودوي دو تيغوار، ونشجعوا السياحة الجبلية والقروية اللي فيها واحد العدد ديال القطاعات: السياحة ديال القنص، السياحة ديال الجبال، السياحة ديال الهواء الطلق، السياحة ديال واحد العدد ديال العيون ديال الماء اللي هما مهمين، واحد العدد ديال الضيات، واحد الناس اللي كينبلين بالصيد ديال في البراجات. والمغرب الحمد لله ولله الحمد بدا هذه السياسة الحكيمة ديال الماء منذ الستينات، منذ فجر الاستقلال، واليوم رجعت هنا. كاين عندنا في بعض البراجات الاخوان كاين واحد النوع ديال الحوت اللي كيتسمى البلاك باس، كيمكن له يوصل حتى ل 25 كيلو، وهذه هوايه. كاين بعض الناس اللي كيصيدوا هذا الحوت وكيشوفوا، وكاينين في الخارج وكيجيو من كل البلاد وكيعملوا هذه السياحه هذه. فهذه الاشياء كلها كيخصها تشجع، كيخص غير الاراده ويكون الحزم وتكون النزاهه. المغرب الحمد لله بلد مزدهر، وبلد اللي ربي عطانا الله حاضينا، لأنه المغرب يذكر فيه الله 5 مرات في اليوم، في السهول وفي الجبال وفي المضاشر. المغرب يمتاز بشيء لا يمتاز به بعض الدول الأخرى: له البحر الأبيض المتوسط، له المحيط الأطلسي، له الثلوج، له الجبال، له الرمال، له الصحراء، له الهضاب، وله شيء مهم: ما عندوش حدود في المياه. المياه تنبع من جباله وتتدفق في بحره. وهذه راها ميزة اللي ربي عطاها لنا، اللي ما عندها حتى ثمن، وواحد القيمة اللي ما عرفها حتى واحد. وربي الحمد لله هاد اللي قالوا بعض الناس، بعض الصحفيين ديال باري ماتش، قالوا s'il y a une baraka de Dieu، قالوها في 72، s'il y a une baraka de Dieu existe، elle existe avec le Maroc. ربي عنده البركه، المغرب عنده البركه ديال سيدي ربي. انا قلت لكم الاخوان، عندنا جبال كتنبع منها المياه ديالنا، وكتدخل المياه ديالنا الاقليميه، المياه الاقليميه المغربيه تتدفق فيها. عندنا الصحراء، عندنا الثلوج، عندنا بحر ابيض المتوسط، عندنا البحر المحيط الاطلسي. يعني الحمد لله الموقع الجغرافي استراتيجي. ونحن كما قال المرحوم حسن الثاني طيب الله مثواه، المغرب شجره جذرها موجود في افريقيا والغصون ديالها في اوروبا. نحن على بضعه كيلومترات من اوروبا. يعني لما كتشوف طنجيميد كتشوف راسك في اوروبا. وكتشوفوا الحمد لله المغرب خطا واحد الخطوه مهمه من 99: طرق السيار، المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، واحد العدد ديال البراجات اللي تزادوا، واحد العدد مؤسسه محمد السادس، مؤسسه محمد الخامس. يعني هذه المسائل كلها قدمت وطورت المغرب. الحمد لله اليوم كاين المواطن او المستثمر كيخرج من الميناء ديال طنجة وكيمكن له يمشي حتى لأكادير في طريق السيارة، ما عندوش مشكل، او يمشي لبني ملال، او يرجع حتى لوجدة، حتى الحدود مع الجزائر. يعني هذا الشيء راه خصنا نحمدوا عليه الله. ولكن هذا الشيء ما كيمنعش اننا خصنا دائما تكون عندنا طموحات، دائما، لان كاين نمو ديموغرافي مهم في المغرب وفي المنطقه ديال المحمديه. خصنا نطمحوا، خصنا تكون عندنا دائما كنطلبوا ان الله يحب العبد الملحاح. خصنا دائما باش راه ما يمكنناش نحبسوا ظاهره الاجرام، وما يمكنناش ننميو بلادنا، وما يمكنناش نشجعوا الشباب الا ما خلقنالوش فرص الشغل. وباش نخلقوا فرص الشغل خصنا نعطيو اراضي في مناطق صناعيه تقريبا بشبه المجاهد. ما اقول الشباك الوحيد، الشباك الوحيد بالمفهوم الصحيح. يعني يجي انسان في الصباح في العشيه ياخذ الرخصه ديالو ويمشي يستثمر، يجيب لي غير لا كاباسيتي فينونسيير ديالو، ويجيب لي شحال من يد العامله غيشغل ويشغلها لي من المنطقه. اقولها مره اخرى، يشغل لي المنطقه
وغتشوفوا ظاهره الاجرام كيفاش لان الانسان اللي كينوض في الصباح وما يصيب ما يدير، كيطلع الشمس ويهبطها، كاين شي حاجه كتنشف، راه الدنيا هي هادي، مع عند الله غيديرها كيحصل، تيصدق في المحاكم، في القضاء، في السجن الى اخره، تيولي مسجون، تيولي عنده سجل عدلي، تيولي عنده سوابق عدليه، تا هو مشى بحال وهو تدمر. كون هذاك السيد ناض في الصباح ومشى للمصنع يشتغل مع 7 الصباح وما جا حتى ل 6 العشيه، يلاه ياكل الناس باش ينوض الصباح يمشي يخدم، ما غيلقى وقت لا باش يمشي لا القهوه ولا باش يمشي يدير شي مصيبه ولا يدير شي حاجه، كيدخل لدارو خصو ياكل ويشرب وتيفكر في المستقبل وتيفكر في وليداته وتيفكر انه تا هو يدير بحال والديه، يولد وليداته ويدير واحد الدويره ويدير. الاستثمار الاساسي هو المناطق الصناعيه خصها تحدث وبسهوله وبسرعه. شكرا يا الاخوان.